próxima cuarteta es mi favorita. No me lamento, no llamo, no lloro. يلا ليون. ليك انتوا سبقوني. بلحقكم بعد شوي. Ahora soy más avaro en deseos. Vida en mí, ¿o acaso me has soñado? Como si en resontante madrugada de abril hubiera galopado sobre un caballo rosa. ¿Ah? Muy señor mío, esa mujer está conmigo. Váyase. Compañero, Da. no se meta donde no te importa. Чего? Esta mujer no está a su alcance. Это интересно, почему? Él me toma por una prostituta. Haz algo. Defiéndeme. Oh, así. Oh, y a ti te toma por un chulo. Come on, buddy. روقوا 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 يا شباب، اغراضي على القليلة خلوني بس كمل القصيدة. تشرب بيرة؟ يعني ما رح تعذبوني؟ لا، مين حضرتك؟ أنا رفيق لإلكن. طيب شو بدك مني؟ ولا شي، تعال اقعد قدامي. تعال اقعد. أنا أجيت لهون مشان أنقذ حياتك. الأمريكي اللي تعديت عليه للأسف اليوم مات. هو مات بسبب الإصابة بمشفى مارسيدس ديل بويرتو. ايه أنا بس دفشته. مزبوط. ليك هاي شهادات الناس، شوفها أنت بنفسك. حوالي 8 أشخاص ومن بيناتهم رفيقك جاهزين يشهدوا بالمحكمة وتحت القسم كمان إنه وقتها حضرتك كنت سكران وضربته لهداك الأمريكي. مهاجمة ممثل قانوني؟ بس هذا افتراء. بجوز يكون افتراء، بس ما في إثبات على هالشي، لهيك رح يحاكموك وممكن كتير يحكموا عليك بالإعدام. إعدام؟ أنا بكون بحار. الاتحاد السوفيتي رح يطلب ترحيلي. كل شي ممكن. هلأ أنا ما بستبعد هالشي بنوب، بس برأيي فكر شوي بالشي اللي ناطرك لما ترجع على الوطن. طلعت السفينة؟ هن ناطرينك. مفهوم. معناها رح ضل هون طول حياتي. لا بالعكس، أنت بتكون بطل. ما أنقذت حياة قاضي مهم بزمانك؟ أنا أنقذت بنته. إيه، كانت عم تغرق
وانت سبحت وراها. البنت هلأ هي عايشة ومنيحة. انت بلعت مي كتير يا دوب قدرت توصل للشط، ضليت غايب عن الوعي 3 أيام. وانت هلأ صار لازم تصحى وترجع لمكانك الصح. بالمناسبة، رسالة الشكر هي بعت لك ياها محافظ هافانا. شو المقابل؟ المقابل؟ حالياً ولا شيء. هلأ ولا شيء. طيب كتير هذا المشروب الجديد. انتوا شو بتحطوا فيه لهذا المشروب؟ يسلموا ايديك. ما كان عندي شك فيك، بس لسه ما خلصنا. شو لسه بدك؟ هلا انت عن جد صدقت انه ما عنا حدا يخبرنا انه الوفد الصيني جاي على موسكو؟ مفكر اللي عم يشتغلوا معنا اولاد؟ بهي اللحظة يا ليونيد السفير والوفد حيلتقوا بزافيدوفا مع ناس كتير مهمين بالحزب. بس أنا عملت كل شيء اتفقنا عليه. رح أمشي. بتمنى لك التوفيق. استنى شوي، هاي الورقة بالنسبة إلنا ما إلها قيمة. الشيء المهم إنك جبت لنا إياها بصفتك مواطن أمريكي، يعني حضرتك كدبلوماسي سوفيتي عم تثبت إخلاصك لشغلنا المشترك. ما عم أثبت شيء. أنتوا شو بدكم مني؟ هلأ ولا شيء، بس حنعرف عن قريب شو رح يصير تغييرات بقيادة دولتكم، ووقتها حيكون ناطرنا نحن وياك شغل كتير، بس كل شي بوقته حلو. إذا كان في عندك شي ضروري اتصل على هذا الرقم. تنطر 3 رنات وبعدين بتسكر الخط. ايه صحيح، قبل ما انسى، ممكن ترتب حالك اكثر؟ اسمي ستانيسلاف إيفانوفيتش بيمينوف. أنا بكون عالم وراثة سوفيتي. أنا ستانيسلاف اسمي ستانيسلاف إيفانوفيتش بيمينوف، عالم وراثة مرحبا. سوفيتي. اوكي. مرحبا، معكم أليكس بلان وعم تسمعوا صوت إذاعة أمريكا. اليوم عنا ضيف كتير مميز، هو عالم عبقري ومنارة علم الوراثة، البروفيسور ستانيسلاف بيمينوف من الاتحاد السوفيتي. ومثل ما منعرف، وبعيداً عن مبدأ القضاء على عبادة الفرد الستاليني، بس أفعال ترافيم ليسينكو مكملة، وهذا الشيء بيعني ملاحقة علماء الوراثة بالاتحاد السوفيتي لساتها مكملة.
البروفيسور بيمينوف هون لحتى يحكي لنا القصة بالتفصيل. تفضل احكي بروفيسور. مرحبا. اسمي ستانيسلاف إيفانوفيتش بيمينوف. أنا عالم وراثة سوفيتي، واليوم طلبت اللجوء السياسي بالولايات المتحدة الأمريكية. أنا هلأ بدي أحكي لكم باختصار شديد السبب الأساسي اللي خلاني ساوي هيك. أنا مقتنع إنه السياسة ما إلها مكان بالعلم أبداً، والعلم الزائف ما في إله أي مكان. بدنا 25 روبل يا رفاق. آسف ما معي. ليون ما بيصير هيك، هذا مشان جنازة بيكوف. هي عن 2. مسكينة روتا كارلوفنا، هو كان شاب. 25 روبل يا رفاق. في عالم من عنا هرب على أمريكا، حتصير فضيحة دولية. هذا العالم مين بيكون؟ ستانيسلاف بيمينوف، عالم. هو طالع تصريح قبل شوي. واحد خاين وحقير، هالكلب. اليوم انت بطل، بس بكل الاحوال نحن لازم ندور على كلب ثاني. 43 لثورة تشرين الاشتراكية العظمى. تنفيذ الخطة السنوية لبيع اللحم قبل موعدها مكن الدولة من بيع حوالي 68 ألف طن من اللحم. وفي معرض المنجزات سيرجيفيتش خروشوف سيزور في يوم غد مهرجان الحصاد. هذا غريب كثير، وكازاخستان هو لغاها. أنا برأيي لازم نتراجع فورا. نيكيتا رح يقتلنا كلنا. هو أكيد رح يقتلنا. يا ريت تسكت كولا. نحن ما بيصير نبلش ونيكيتا بموسكو، هذا اسمه انتحار. وشو بتقترح نساوي؟ يعني نقول لشركائنا إنه نحن جبنة؟ اللي قدرت تلاقي الصوص؟ صوص الصويا بكل موسكو ما في منه. الظاهر انهم عم يشربوه بدل الفودكا. روح دور عليه، وإذا ما لقيت منه اعمله أنت. رفيق فيكتور، مو أنت قلت إنه كل شيء تحت السيطرة؟ شو الخطة هلأ؟ نحن لازم نستنى، ما عنا حل تاني أبداً. وقت نتفق مع الصينيين ساعتها رح يكون عنا يوم، أو بالكتير رح يكون عنا يومين. لازم نكون حذرين. الحيطان إلهن أذنين. هدول أذنينا نحن. وإذا صار شيء مع جماعتنا بأوكرانيا شو رح نساوي؟ لازم نتواصل معهم. برأيي بلا حكي فاضي. سوف يحتفلون حتى الصباح لكي يبينوا للشعوب الأخرى أن الاشتراكية هي الطريق. نيكيتا راح يسافر على برلين. برلين؟ ايه مثل ما سمعت، برلين ب 24 الشهر. اعطيني التليفون. فالنتين هيك مواضيع ما بتنحكى على التليفون بنوب كولا. انا ماني غبي، بعرف. في حدا بعرفه من زمان كنت تاركه لهيك موضوع، وهذا الشخص بيريكوف. بيريكوف. قريش، يسعد لي هالمساء. يسعد مساك. شو في عندك بعد بكرة؟ حابب أعزمك على زافيدوفا نغير جو، نقعد ونحكي شوي. مو مشكلة، رح أجي. ايه ممتاز، بشوفك. مشي الحال. مع مشاهد متنوعة ليش قاعدين؟ ساحات الاتحاد السوفيتي.
قوموا على الطاولة لشوف. التالي حفل موسيقي أوركسترا للآلات الشعبية لإذاعة وتلفزيون الاتحاد. حلقي أيتها الأغنية فوق موسكو. ما كان لازم أعمل وقفة أبداً بين الحفلة والأوركسترا. فولينا الإلقاء بده تدريب كتير منيح، واضح عدم الكفاءة المهنية. لا أبدا رفيق بوريس، كنت ممتازة مثل العادة. جاليا في اتصال لإلك، مو بريكوف. قولي لهم إني مشغولة. شو هاد يا شباب؟ انتوا عم تعزفوا اليوم وكأنكم بعزاء، شي بيسد النفس. أحسن شي إني روح. شو باك؟ ليه عم تمسكني هيك؟ ما بتعرف مين أنا؟ لك أنت شو عم تعمل؟ ولا حرف، يلا. حضرة الضابط، الشي اللي عملتوه على الفاضي. انتوا جبتوني لهون مع انه ما معي اي عملة اجنبية. اما بالنسبة لانكم لقيتوا معي جرابات، فما بظن انه موجود بالقانون شي بيمنع هذا ابدا. ومشان هيك ما علي اي ذنب. شكله ذكي. واقف. عم بقول لك قوم وقف. هذا بسبب الوقاحة تبعك يا حقير. أما هذا فبسبب خيانة الوطن. لك أنت شلون قدرت تطالع هذا الخاين بمينوف برا البلد؟ شلون؟ أركاش، ممكن تاخدني لو سمحت تشوف الكلاب؟ ليوف أي كلاب هاي؟ شو هالحكي هاد؟ شو أي كلاب؟ بالبلد ما عنا غير كلبين مهمين، بيلكا وستريلكا، لأنه رفيقي لهلأ مو مصدق إنه رجعوا عايشين. اليوم مو وقته هاد الحكي. حبيبتي كلافيديا، شو قلتي لي إنك بتشتغلي؟ ماما قلتلك. ما في مشكلة بنوب، أنا دهان وطيان وكمان بلعب رياضة. أنت دهان وطيان، شغلة ظريفة كتير. يعني هي مهنة مفيدة كتير، ولازم يكون في مين يدهن البيوت. ايه صح. عن قريب رح يعينوا أركاش بسفارة. ماما لو سمحتي. شو ليش عصبت؟ أنا بس عم بحكي عن شغلك. يعني رح يبلش بالحفلات والاستقبالات. بالمناسبة كلافيديا، ممكن تقولي لي أنت كم لغة أجنبية بتعرفي؟ ماما خلص بقى، أنا وكلافا قررنا كل شيء إنه يعني أمي أكيد ما رح نضيق عليكم، في معنا مصاري للسكن وما رح نعمل عرس كبير. أصلاً ليش العرس الكبير؟ بس أنتي وأنا، صح؟ إيه. أوسيا، شيل الجريدة من إيدك، شيل الجريدة من إيدك واسمع شو عم يقول ابنك. قلت عرس؟ إيه. بس هذا مصاريفه كبيرة. لا تخافوا، أعطوني مكافأة ومرتب كل شيء. ابنك مرتب كل شيء وما سألنا بنوب. أركاشا، ممكن تشرح لي لو سمحت؟ أنت شو يلي عم بيصير معك؟ ماما شو بده يصير؟ ناويين نتزوج. مبروك. صح، هلأ حذرت. ما عم صدق كيف ما خطرت عبالي هالشغلة. أي شهر؟ تشرين الأول. مو وقت مسحك بنوب. دكتور العيلة هو كتير حدا شاطر. إذا الموضوع هيك فأنا بحله. مام،
لا أنت شو عم تحكي؟ فهمتينا غلط. هاد لعن جيراننا، هلا بيقضوها ضجة للصبح. أنا بظن إنه لازم خبركم كل شي بالتفصيل. قولوا أركادي يوسيفوفيتش. ايه خير، شوفي. أنت رهن الاعتقاد. لحظة، مين انتو؟ ومعنا يوسف، يلا احكي لك شي كلمة. ابني انتو بتعرفوا انه ابني بيكون موظف بوزارة الخارجية؟ وإذا أركاشا ابني لا تضل ساكت، قول شي كلمة، يمكن يكونوا غلطانين. طيب ممكن تخبرونا شو هي التهمة المتهمينه فيها؟ هو متهم بخيانة الدولة وبتزوير وثائق بأعمال ضد الدولة السوفيتية. بتحبوا كمل ولا خلص؟ أركاشا ما عم صدق، انت ليش ساكت؟ مستحيل تعمل هيك بنوب. خلينا نتصل بالإدارة. ماما ما في داعي. أنتوا ليش قاعدين؟ قوموا جهزوا له أغراضه، شراشف، جرابات وكمان تياب داخلية. هنيك ما في تدفئة والجو بارد كتير. بس ابني رئتينه ضعاف لو كتير. سمحتوا انطروا بس دقيقة. شو بكن ليش قاعدين لهلا؟ يلا قوموا جهزوا الأغراض فورا. خليك قوي. شو أنت لقيته؟ صباح الخير يا رفاق. صباح النور. رفيقي غريغوري، بعد شوي رح يجي صحفي من جريدة هونغ كونغ. ايه وقلوب ما مبين أبدا. وكل اللي بالقسم ما بيعرفوا غير 3 كلمات صيني، وكلها سيئة. اتصلت على البيت؟ لا. ايه معناتها اتصل. مراتوف. كورنيف، انت كنت بتعرفه للمرحوم؟ لا ما بعرفه. لأنه شكلك بيخوف. صباح الخير روتا كارلوفنا. صباح النور. مشغول. امشي. روتا. نعم. مو عرفان شو بدي لك. العمر إلك وبسلامة راسك. أنا قلبي معك روتا. ما كان لازم اتركه لحاله. اللي صار حادث وانت ما إلك ذنب. ما كان فيك تضلي جنبه. كان فين. ما كان رح يقدر يكمل هيك. روتا اسمعيني، نحن المفروض ما عاد في نحن أبدا. رح أقدم طلب استقالتي فورا. قبضوا على غولوب من شوي، جارتهم قالت أخذوا على لوبيانكا. كيف؟ ليش مين؟ اعتقلوا؟ اتصل بالوزير. روتا لو سمحتي، أنا رح شوف الموضوع. تعال. وصليني بالرفيق تشيرنخ. بيريكوف. كولا كيفك؟ بقدر اشوفك هلا فورا؟ أنا آسف، الموضوع كتير مهم. بيكوف معك؟ بطل الاتحاد السوفيتي.
خسارة لساته شاب. شو وضع روتا منيح؟ أنا جاي من شانغولوب. سمعت متهمينه بخيانة الوطن. أركادي ما بيعرف يخون مرة حتى يخون وطن. أكيد في غلط بالموضوع. تابع القصة لو سمحت. كرمالك رح حاول. شكرا. تنفسوا تنفسوا تنفسوا. إيفانوفا، برافو عليكي، اليوم كنت كتير منيحة. زينينا، على حسب علمي أنت عندك رجلتين مو 4. أنت ليش عم تتفشكلي فيهم؟ مورشانوفا، تحممي وتعي لعندي نشوف شو الترتيب. لا ستيبانوفيتش. شو يعني؟ شو لا ستيبانوفيتش؟ شو صار لها البنت؟ وضعها الصحي ممتاز ونتائجها جيدة. في حدا منكم كمان مزاجه مضروب؟ هادي اللي توقعته. خلينا نكفي تدريب. وقفوا حاجز. هاي البنت أكيد صاير بعقلها شي. قالوا لي إنه رايح يحضر مؤتمر برا، أنا ما بعرف شي. صدقني ما رح تضل عايش لتخلص عقوبتك. مشان هيك اكتب اعترافك بهالورقة أحسن لك. قدامك حدا مثقف، ما بصير تحكي معه هيك بنوب. أنا رح كمل هالتحقيق. شكرا. شو أركادي يوسوفيتش؟ إلك زمان هون؟ ما بعرف، أخذوا الساعة مني. رفيق نيكولاي قال لي شو رح يصير فيني. تهمة خيانة الدولة، هي تهمة كبيرة وحساسة. لا مو صح، هن قالوا لي عنه إنه عالم وراثة وكان بدي ساعده. العلماء المناح أركادي ما بدهم مساعدة حدا، الوطن بيساعدهم. بتحب إنك تدخن؟ ايه يسلموا. هلا الشيء اللي ما عم بفهمه، كيف قدرت أركادي يوسوفيتش على هالشيء ولحالك؟ لأنه هيك شيء مستحيل. يعني لتقدر تعمل فيزة خروج لبيمينوف وتتجاوز كل الإدارات، هذا بده علاقات منيحة فوق. أنا بدي أعرف مين ساعدك بالموضوع. ما في حدا ساعدني، عملت هالشي لحالي. حاجة كذب. نحن الاثنين فهمانين كتير منيح على بعض. بيريكوف اللي ساعدك صح؟ بيريكوف ما دخلوا أبدا. أنت ليش لهلا ما شغلتها؟ أنا ما بدخن. اسمعني منيح يا أركادي، فكر بهذا الموضوع. ليش لا تدمر مستقبلك الوظيفي هيك؟ أنت مانك مضطر تغطي عليه. على ما يبدو أنت هلأ تذكرت شي. اكتب إنك تصرفت تحت أوامر المدير تبعك، وبعدين فيك تتصل بأهلك وقرايبينك ليجهزوا حالهم لاستقبالك.
لو أنا محلك بفكر بالموضوع. هي التهمة ما أنا قليلة بالمرة.